السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سلسلة مطبخ ام نضال، ومرحبا بكم في فيديو جديد. وهذه المرة بلاطو مشكل من mini tartelettes، ايضا financier و بريستيج بدون فرن، يعني تشكيله متنوعة اللي شكلنا بها البلاطو ديالنا. كما كتشوفوا كتجي على هذا الشكل، كتجي رائعة جدا ولذيذه. وايضا هو بلاطو اللي حضرته في عيد الميلاد اولا في البوفي اللي حنا متبعين السلسلة ديالو. فخليكم معايا، غادي نشوفوا المقادير، طريقه التحضير وفرجه ممتعة. اذا غادي نبداو ب les mini tartelettes. كما كتشوفوا عندي هنا عجين ديال الصابلي، فالرابط باش تحضروا العجين، يعني الوصفة ديالي، فغادي نخلي لكم في صندوق الوصف. فهنا عندي قطعه ديال العجين بيضاء والاخرى قهويه كما كتشوفوا، فهذيك ضفت ليها الكاكاو. يعني كتاخذوا كمية من العجين وكتضيفوا لها الكاكاو وكتخلطوا، يعني حتى كتحصلوا على عجين بني بمذاق الشوكولا. عندي القوالب ديال ال mini tartelettes ديالي، كما كتشوفوا دهنتهم بشوية ديال الزبده. بالنسبة لهاد القوالب فهي متوفرة في المحلات اللي كيبيعوا مواد الحلويات. اذا كناخذ العجين ديالي كنبسطو، ثم كناخذ قطعه اللي تكون كبر من القالب وكنقطع دائرة اولا المربع، يعني على حسب القوالب اللي غادي نستعمل. ثم كنوضعها وسط القالب، كنحاول انني نبسطها مزيان وكندوز المدلك لانه كيكونوا دوك الجوانب حادة، يعني كندوز المدلك وكيتقطعوا. كنبقى غادية بهذه الطريقة يعني حتى كنشكل القوالب ديالي كلها. ونفس الشيء بالنسبة للعجين البني او لا عجين الشوكولا. من بعد ما كنشكلوا القوالب ديالنا، فكما كتشوفوا هنا انا كنعمر بشوية ديال الحمص. علاش؟ لان غادي نطيبهم، فباش ما تنفخش ليا العجينة من الوسط كنتقلهم بالحمص. ممكن ديروا اللوبيا. فانا هاد الحمص كنخدمو ومن بعد كنعاود نجمعو في علبة وكنخليه لمرات اخرى، فيعني ماشي كل مرة كنديروا حمص جديد. ايضا كاينين واحد يعني حجرات اللي خاصين بهاد القضية ديال اننا نتقلوا بها العجين، فكتباع في الاسواق، ممكن تستعملوها. ما كانش متوفرة عندكم كتستعملوا الحمص او اللوبيا. ثم كندخلوهم الفرن حتى كيطيبوا وكيتحمروا. اذا بالنسبة للبريستيج الثاني اللي هو يعني بريستيج بدون فرن، فكما كتشوفوا خديت هذا القالب اللي فيه يعني اشكال على شكل des tasses، وكنحاول انني نعمرهم بالشوكولا مزيان. ممكن تستعملوا الشيتا اولا بهذه الطريقة. من بعد غادي نخويوه. اذا بعد ما كنعمروهم كنقلبوا ال moule ديالنا وكنخليوه يقطر مزيان، ثم كندخلوه المجمد حتى كيجمد مزيان وكنخرجوه باش نعاودو طبقه ثانية. من بعد ما خرجنا ال moule ديالنا من المجمد كنعاودو نشكلو طبقه ثانية. فبنفس الطريقة الاولى كنعمروهم بالشوكولا من جديد، كنحاولوا اننا نوزعوه مزيان وكنقلبوه حتى يعني كنزولوا داك الفائض وكنرجعوه للمجمد حتى كيجمدوا تماما. اذا باش غادي نعمروا هاد les tasses ديالنا، فكما كتشوفوا عندي هنا جوج زليفات، فزليفه اللي فيها اللوز مقلي ومطحون، ممكن تضيفوا معاه شوية ديال ال noisettes او لا الكركاع، يعني الاشياء او الفواكه الجافه اللي متوفرة عندكم ممكن ديروها. ايضا هنا غادي نحتاجوا الكراميل ديال الحليب المركز المحلى. عندي القوالب ديال الشوكولا من بعد ما جمدوا زولتهم من ال moule ديالهم. عندي nappage، وعندي هنا حبيبات الصابلي، هذه كتباع واجدة في المحلات اللي كيبيعوا مواد الحلويات. déjà يعني شحال مرة خدمت بها في les sablés كنت وريتها لكم. فهي حبيبات بمذاق الصابلي مقرمشه. كناخذ شوية من الكراميل وكنضيفو على المكسرات اللي انا غادي نعمر بها هاد les tasses. كما قلت لكم اللي بغيتو واللي متوفر عندكم، ممكن يعني ديروا نوع واحد اولا تخلطوا الانواع. انا هنا دايرة اللوز مقلي، feuilletine، وشوية ديال ال noisettes، ممكن تضيفوا ايضا الكركاع. فقط حمروهم شوية وهرمشوهم وكنخلطوهم بالكراميل مزيان. كناخذوا les tasses ديالنا ديال الشوكولا وكنمروا غير الجوانب ديالهم في ال nappage. باش يلصقوا لينا دوك الحبيبات ديال الصابلي. ثم كنمروهم في الحبيبات ديال الصابلي، فالبلاصه اللي حنا دوزنا فيها ال nappage غادي نلصقوا فيها هاد الحبيبات، وكنحصلوا على la tasse ديالنا بهذا الشكل. كنمشيو بنفس الطريقه، يعني حتى كنكملوا les tasses ديال الشوكولا ديالنا كاملين. ثم كنعمرو بالخليط ديال الفواكه الجافه وال feuilletine اللي خلطنا بالكراميل، كنعمرو بها يعني هاد la tasse ديالنا وكنحطوهم جانبا. بالنسبة les tartelettes، فهنا خديت ال pâte ديال اللوز اولا العجين اللوز اللي سرحته قطعته بهذا الشكل، يعني بقياس ال tartelette كما كتشوفوا، وكنلبسو فوق منها. فهادو درتهم بالنسبة لل mini tartelettes اللي بشكل دائري، اللي بشكل مربع غادي نشوفوه من بعد. ثم كنجيب القطع ديال الكريمة ديال الحامض اولا الكريمة ديال الليمون اللي انا déjà محضراهم ووضعهم في المجمد، فالرابط باش تحضروهم. بالنسبة للكريمه ديال الحامض انا déjà نزلتها، غادي تلقاو الرابط في صندوق الوصف. وبالنسبة للكريمه ديال البرتقال فهي نفس الطريقة ديال كريمة الحامض، ولكن غادي ننزلها لكم ان شاء الله، غادي تكون في الفيديو المقبل. فمن بعد ما كنحضرهم كنوضعهم في الثلاجة اولا في المجمد باش كيقبطوا راسهم مزيان، وهما اللي كنوضع فوق من هذا العجين ديال اللوز اللي انا حضرت. فبالنسبه لهذا الفيديو يعني باش تشوفوا انني كنحط هاد القطع ديال الكريمة فوق من العجين ديال اللوز، ما لقيتوش، كان مشكل عندي في الفيديوهات، يعني بعض الفيديوهات كانوا مشاو، وهذا من ضمن هذوك الفيديوهات اللي مشاو. فانا شرحت لكم كيفاش يعني كنزولوا القطع ديال الكريمة من السيليكون، يعني كندخلوهم مجمد باش يقبطوا راسهم مزيان، وكنحطوهم فوق من ال mini tartelette ديالي اللي انا وضعه فيها العجين ديال اللوز. عندي الكاجو والكركاع واللوز وال noisettes اللي حمرتهم، وغادي نهرمشهم، يعني غنهرمشهم فقط، غنخليهم شوية اغلاط. غادي نخلطهم الكراميل ديال الحليب مركز المحلى، وغادي نعمر بهم ال tartelette ديالي. وهنا كما كتشوفوا هذا البريستيج اللي حضرناه بدون فرن على شكل tasse ديال الشوكولا، عمرناه بال feuilletine والمكسرات. فممكن نزينوه ب crème chantilly طالعه اولا ب ganache الشوكولا الابيض، يعني كتسخنوا الكريمة ديالكم، كريمة سائله. الكمية اللي درتو ديال الكريمة السائلة كديروها ضعفها الشوكولا ابيض نوع جيد، يعني من بعد ما كتسخنوا الكريمة مزيان. يعني الطريقة ديال الكاناش انا déjà منزلها في القناة، غادي نقول لكم الطريقة هنا. يعني من بعد ما كتسخنوا الكريمة مزيان كتحطوا فيها الشوكولا، القطع ديال الشوكولا، كتحطوا فيها القطع ديال الشوكولا، كتخليوها واحد 5 ديال الدقائق، ثم كتحركوها مزيان حتى كتذوب في الكريمة، وكتخليوه كيبرد مزيان، وكتحصلوا على كاناش ممكن تزينوا به. ثم كنزين بالعقيق ديال الحلوة. بالنسبة les mini tartelettes اللي حداهم فبنفس الطريقة، يعني كنحضروا الكاناش اللي كما شرحت لكم دابا، فقط كنضيف ليه النكهة، يعني وانا كنحضروا كنضيف ليه النكهة ديال الفرامبواز، وغادي دائما غنخرجوا بال poche، يعني غادي تشوفوا الشكل ديالو في اخر الفيديو. كنخرجوا بال poche وكنزين بفرامبواز وبقطع ديال الفرامبواز وبقطع ديال الفرامبواز معسله. financier ديالي اللي حضرت غادي نخلي لكم الرابط طريقه التحضير ديالهم في صندوق الوصف. هنا كما كتشوفوا فيهم دوك القطع ديال الليمون اولا البرتقال معسل، فقط درتو في السيليكون قبل ما نكب الخليط ديال ال financier. وهنا غادي نزينهم بقطع ديال الشوكولا، فهذا هو ال moule اللي استعملت كما كتشوفوا. فقط غادي نلصق ال financier ديالي بالقطعه ديال الشوكولا، طبعا بشوية ديال الشوكولا. بالنسبة للوصفه ديال les financiers كما قلت لكم فغادي تلقاوها في صندوق الوصف. بالنسبة للشكل الاخر اللي فيه ال nougat فانا déjà محضراه يعني في القناة، غادي نخلي لكم ايضا الطريقة ديال تحضير ال financier مع ال nougat. وكانوا هادو هما الاشكال ديال اولا البلاطو ديالنا اللي مشكل من بريستيج بدون فرن، mini tartelettes او financier. وصفات سهلة جدا كتجي رائعة، والتقديم ديالها كيجي متميز يعني في les buffets ديالنا اولا في المناسبات ديالنا. شوفوا عندي ال mini tartelettes اللي درنا فيها عجينه اللوز وكريمه ديال البرتقال، ايضا ال financier اللي بالشوكولا، وايضا ال mini tartelettes اللي بالغاناش ديال الفرامبواز كما يعني شرحت لكم في الفيديو. فهذا هو الشكل ديالهم، يعني بعد ما كنخرجوا الكاناش ديالنا بال poche كنزينو بحبه ديال الفرامبواز، وكما كتشوفوا كندير حبيبات ديال الفرامبواز معسله. ايضا البريستيج اللي بدون فرن شفنا الطريقة ديال التحضير ديالو كيجي رائع ولذيذ. ايضا les tartelettes اولا les mini tartelettes اللي بالفواكه الجافه والكراميل، و les financiers اللي بال nougat، وفي الاخير يعني ال mini tartelettes اللي بالعجين ديال اللوز وبكريمه الحامض. وصفات سهلة جدا ورائعة. نتمنى هاد الافكار تعجبكم. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش like، تعليق، اشتراك في القناه، وايضا المزيد من الوصفات زوروا الموقع اللي هو www.cuisineoumnidal.ma، وما تنساوش تنضموا صفحتي على الفيسبوك اللي هي شيوة ام نضال، سواء بالعربية ولا الفرنسيه. ومرحبا بكم دائما وبالصحه والراحه.